بسم الله الرحمن الرحيم. دلوقتي أنا بعرفكم على شهادة CFM. الشهادة دي شهادة جديدة، شهادة جميلة ممتعة، دراستها ممتعة، ذو اعتمادية وتصديق عالي جدا. منهجها دلوقتي بعتبر زي CMA، وإن شاء الله يعني تكونوا ليكم نصيب فيها بإذن الله. دلوقتي أول حاجة علشان تعرف عن CFM، أول حاجة أنت بتخش على موقع GAQM. معلش المعذرة، تخش على موقع GAQM.org، تضغط انتر. بتجيلك الصفحة دي هي الصفحة الرئيسية بتاعت GAQM. على فكرة GAQM مش بيدي CFM بس، لا، بيدي شهادات تانية كتير متعلقة بالتجارة. برضه على الموقع كلها بتخش تشوفها. أول حاجة في الهوم هي دي الجهات المصدقة والجهات المنتسبة ليها والجهات اللي ذو شراكة معها. من الجهات اللي ذو شراكة معها كريسما يونيفرسيتي. الجامعة دي بتدي درجة الماجستير في إدارة الأعمال، ومشتركة معها عن طريق إنها بتدي كريدت للماجستير. يعني مثلا أنت علشان تاخد الماستر لازم تبقى حصلت كريدتس، مثلا 500 كريدت، 500 نقطة كريدت. بتاخد منهم مثلا بعد ما تعدي في المادة الفلانية بتاخد منهم 50، والمادة الفلانية بتاخد منها 100 نقطة، وهكذا لحد ما تجمع 500 نقطة عشان خاطر تاخد شهادة الماستر. من شهادة الماستر دي كان في بداية CFM كانت بتدي 20 نقطة للماستر، دلوقتي بقت بتدي 136 نقطة بعد التغير الكبير جدا اللي حصل على المنهج. لأن في الفترة الأولانية من الشهادة كان بيدي المنهج عبارة عن وحدتين، الوحدتين كلهم تعريفات وحاجات بسيطة جدا، كان سهل على أي حد ياخدها، بس برضه كان الامتحان بتاعها في تريكات كده وفي بعض الحاجات بتلخبط، فبعض الناس ما خدتهاش من أول مرة. فدلوقتي المنهج بقى مشابه تقريبا للCMA، وكذلك الامتحان كان 40 سؤال، دلوقتي الامتحان هيبقى 100 سؤال، من 15/3 اللي جاي هيبقى 100 سؤال، وكذلك هيبقى في أسئلة essay questions، أسئلة مقالية زي CMA كده. وعايز تعرف عن البورد ده اللي هو GAQM، اللي هو Global Association for Quality Management، اللي هي الجمعية العالمية لإدارة الجودة أو لجودة الإدارة، DASIC. ده اختصار لأكريديتيشن سيرفيس اوف انترناشونال كوليجز. دي هيئة الاعتماد والتصديق البريطانية، هيئة كبيرة جدا ذو مصداقية عالية جدا في بريطانيا، وأعتقد فيها يعني الجامعات كل الجامعات والمدارس البريطانية برضه معتمدة فيها، دي برضه هيئة اعتماد كبيرة جدا. كذلك ده بروكتوري، ده طريقة جديدة بيقدموا لك بيها الامتحان. بقوا بيدوا لك الامتحان في أي وقت وفي أي مكان في بيتك عن طريق اللابتوب بتاعك وعن طريق الكاميرا بيراقبوك. ما تقولش ده الموضوع سهل وممكن أغش، ممكن معلومة هنا معلومة هنا، حد يقول لي حاجة، حد يشوف الكلام ويقول لي الكلام ده. لا، الكلام ده مش مظبوط. الكلام ده لو عملته هيقفلوا عليك الامتحان ويبعتوا ريبورت للGAQM ان انت حاولت الغش. بيعرفوا منين بقى؟ بيعرفوا اول حاجة بيراقبوك من حركات عينيك، تاني حاجة لازم صوت
الصوت معاك مفتوح، مفيش حاجة اسمها الصوت يتقفل ولا الصوت يروح. هيقفلوا عليك الامتحان ويبعتوا ريبورت للجي اي كيو ام في حالة لو الصوت راح أو الكاميرا راحت أو كانت تحركات عينيك مش عادية. تاني حاجة عندنا برضو الجهات الأخرى المنتسبة ليها. عندنا هنا كريسما يونيفرستي اللي بتدي ال MBA، وبتدي دلوقتي 136 كريدت عشان تاخد ال MBA. سهلت الموضوع كتير جدا، لأن 136 كريدت ده كتير عشان تاخد ال MBA. فسهلت لك إنك تاخد ال MBA يعني بنسبة كبيرة جدا. دلوقتي about us، يعني انت عايز تروح مثلا هنا، عايز تعرف الاكزام، عايز تعرف مين هم الجي اي كيو ام، تروح هنا من على الموقع. دلوقتي انت هتخش على الموقع تعرف كل حاجة، كل حاجة موجودة من على الموقع. يقول لك هنا نوت بروفيت اورجانيزيشن، ان احنا مؤسسة غير ربحية وبندي استقلالية، بندي شهادات مستقلة، ندي حاجات مطابقة للمعايير العالمية ومؤهلة للمعايير العالمية. هنا مانجمنت سيرتيفيكيشنز. دلوقتي احنا زي ما اتفقنا ان الجي اي كيو ام ما بيديش السي اف ام بس، اتفقنا ان الجي اي كيو ام بيدي شهادات تانية كتير جدا. عندنا هنا بروجكت مانجمنت، مش شرط في المحاسبة بس، عندنا بزنس بروسيس مانجر، عندنا هنا سيرتيفايد داتا سنتر، سيرتيفايد جنرال مانجر، سيرتيفايد سبورت مانجر، بيدي حاجات كتير جدا، هيومن ريسورس. وعندنا هنا شهادتنا اللي احنا بنتكلم عليها Certified Finance Manager. برضو الكلام ده مش حكر للمحاسبين بس او للفاينانس بس، لا، اي حد تاني عايز يعرف شهادات تانية يخش عليها وهيعرف معلومات عنها. دلوقتي بنضغط على Certified Finance Manager اللي هي الشهادة بتاعتنا. هنا يجيب لك مقدمة عن الشهادة، تعريفات، تعريف عن الشهادة، بيعرفك الشهادة عاملة ايه، وبيقول لك ان احنا بنعرفك شغلك اللي هو الكاش فلو، البادجت، الحاجات دي بطريقة كويسة معتمدة عالميا، والطريقة متقدمة عالميا، ان هي مطابقة لمتطلبات العمل العالمية. هنا الإكزام انفورميشن. الإكزام انفورميشن ده تنسوه خالص، أول واحدة دي تنسوها خالص، لأن دلوقتي الكلام ده بصورة مؤقتة على بال الناس اللي كانت أصلا مقدمة على المنهج وهي في المنهج القديم تلحق تمتحن في المنهج القديم، وهيتقفل تماما المنهج القديم اللي هو كان 2 مليون فقط، دلوقتي بقى 12 مليون بصورة مؤقتة وهيزيد تاني. المنهج القديم هيتقفل في 15/3 الجاي، يعني ده أيام معدودة. يعني انسوا الموضوع ده. كده كده برضه هيبقى 100 سؤال، اختار من متعدد بجانب أسئلة مقالية. 75% من درجة الامتحان من الأسئلة المقالية، من أسئلة الاختيار المتعدد، و25% الأخرى أسئلة مقالية. ودرجة النجاح هي 70%، حسب بقى التقسيمة اللي هيقسموها في الإساي والإم سي كيو. هنا الإكزام بيقول لك معلومات عن الإكزام، اللي هو لازم تبقى عندك كاميرا وصوت شغال في كل وقت. والامتحان على القديم، على المنهج القديم كان ساعة فقط، على 40 سؤال كان ساعة فقط. بيقول لك ان الامتحان كلوز بوك، بيقول لك سياسة ان انت لو خدت الامتحان خش واقرا كل الكلام ده مع نفسك وكون المعلومات. وخلي بالك من المعلومة دي، ان انت اول مرتين مثلا لو لا سمح الله دخلت مرتين وما توفقتش، ممكن تاخدهم ورا بعض على طول المرتين، لكن المرة الثالثة لو لا سمح الله ما توفقتش لازم تاخدها بعد مرور 14 يوم. وبيقول لك بعد كده برضو لازم ممكن تاخد الامتحان، اي عدد من الامتحانات تاخدها مفيش مشكلة.
عندنا بيقول لك Certified Finance Manager Certificate is valid for life. يعني بيقول لك صالحة مدى الحياة، يعني مفيش اشتراك. دي حاجة من المميزات اللي بتميزها. مفيش رسوم زمالة سنويا. في بعض الزمالات بتاخدها عشان تجدد العضوية بتدفع رسوم سنوية، لكن دي ما بتدفعش رسوم. ودي من الحاجات اللي هي مخلية الشهادة برضو ذو تكلفة معقولة، بجانب الاعتمادية بتاعتها، وبجانب المنهج الحلو الكبير بتاعها. منهج أصبح منافس جدا. وهنا بيقول لك بتدي CFM لما تعديه بتدي لك 136 كريدت للMBA في الفاينانس من كريسما يونيفرسيتي، اللي احنا قلنا عليها في الأول إن أنت بتأثر عليك 136 نقطة من النقط اللي مطلوبة عشان تاخد الMBA، أو النقط المطلوبة لامتحان الMBA. فهنا في الأول ده المنهج. ندخل كده على التبويب اللي هو كورس أوتلاين. ده المنهج القديم كان أول 2 موديولز بس، كان عبارة عن تعريفات بيعرفك ايه هي CFM، علشان خاطر يعني ده موضوع دعائي. كانوا يعني بيخلوا كم واحد ياخدوها كده في الأول بحيث عدد ياخدها ويقوموا جايين نشرينها بصورة أكتر ويصعبوا المنهج أكتر. كان المنهج عبارة عن التو ميديولز دول. خش واقرا الميديولز واحدة واحدة وشوف بتتكون من ايه كل ميديول، علشان انت اللي هتشوف وهتحكم وهتشوف اذا كانت السيرتيفيكيت دي هتحقق لك متطلباتك ومتطلبات عملك ولا لا. هنا بيقول لك الاكونت دي جايبها لك كده كمعايير، كقصد مصطلحات. كان اول 2 مليون دول كانوا عباره بس عن مصطلحات، ما كانش يعتبر فيهم شغل عملي. ومبادئ اللي هي التحليل المالي، وانك تحدد اذا كانت الشركة كعالية المخاطر ولا منخفضة المخاطر، وطرق ان انت تنظم شغلك وازاي تبدأ الشغل لو انت جاي جديد مدير مالي جديد. وجايبين لك معلومات عن شهادة الايزو، ايه هي الايزو. هنا بدأ المنهج الجديد يجيب لك الشغل بقى المحاسبة بتاعنا، شغل الفاينانس. معذرة. قال لك هنا المحاسبة عن المرشندايز ترانزاكشن، جروسير، ريتيرن والالوانس والكوست اوف جودز سولد. زي ما ده سولد دخلنا هنا في الشغل العملي، الشغل التقيل بتاعنا بتاع المحاسبة. هنا برضو مواضيع تانية كبيرة، internal control، الريسيفبل والبيبل. عندنا الادجستمنت والمصروفات المقدمة، المصروفات المستحقة، الكلام ده كل الإهلاكات، الاستحقاقات. دول كده ال 12 مليون، ال 12 مليون بتوعنا. ال 12 مليون دول هيتضاف عليهم الأسبوع الجاي بإذن الله كمان 7 مليون، هيبقى عدد 19 مليون. هيضيفوا عليها كمان الكوربريت فاينانس والبروفيشنال ايثكس والانكم تاكس اللي هي تمويل الشركات واخلاقيات المهنه والضرائب في بريطانيا. برضو الشهادة هيبقى لها وضع كبير جدا وهيبقى لها وضع حلو جدا. وعلى فكرة نسبة النجاح، نسبة الناس اللي دخلت الامتحان ونجحت 80%، وهيحافظوا على النسبة دي. أنا ده توقعي، تصوري الشخصي، إن هم هيحافظوا على النسبة دي بعد المنهج الجديد، لأن لسه لحد دلوقتي 2000 وحاجة، 2000 ورقم، يعني 2000 واحد على مستوى العالم لحد دلوقتي هم اللي معاهم CFM. خدتوا بالكم؟ فالموضوع لسه في بدايته. فبرضه بقول للناس اللي ما لحقتش المنهج القديم اللي هو 2 مليون بس اللي هو السنة، لا، خش وذاكر
إن شاء الله ربنا يوفقك. الامتحان هيخلوه نسبة النجاح، نسبة الناس اللي تخش وتنجح 80%، مش نسبة النجاح إن أنت تعدي الامتحان تجيب 80 درجة أو 80% من الدرجات، لا، نسبة الناس اللي يخش في مثلا دخل 100 واحد ينجح منهم 80 واحد. مش زي CMA بنسمع احنا نسبة النجاح 15% ولا 20% على مستوى العالم. دي مخلينها دلوقتي أسهل، وأعتقد إن هم لما يلاقوا الإقبال عليها زاد هيصعبوا من نسبة النجاح. عندنا هنا بيقول لك الهدف من لما تضغط على التجويد ده يقول لك الهدف من الشهادة إيه، أو الهدف من الكورس إيه. هنا عايز تخش تشتري البريميوم باكج اللي هي معاها الماتيريال بتاعها ومع الاكزام فوتشر، مع كمان بيجيب لك هارد كوبي كمان من السيرتيفيكيت. يعني انا الهارد كوبي بتاع السيرتيفيكيت بتاعتي دفعت لها لوحدها $25 لان كنت خدتها في مركز عند واحد في مركز وخدت الشهاده عنده. انا بس دفعت فلوس المركز زائد فلوس الهارد كوبي بتاع الشهاده. هنا لو عايز البريميوم باكج بتختار هنا ريجستر ناو وتختار اد تو كارد بعدها وتختار سعرها $213. يعني احنا بنتكلم بالمقارنة بالسي ام اي بنتكلم على مبالغ بسيطة جدا. كمان السي اف ام انت مفيش لها عضويتك وكل حاجة وتقديمك وكل حاجة انك تنجح في الامتحان. مش زي السي ام اي لازم مصاريف عضويه ومصاريف تقديم، وبعد كده كل ده ب $200 وما اعرفش $15 تانيين، والامتحان $395. يعني ممكن تخش لك في مبلغ، لكن دي بس انت لو ربنا وفقك ولقيت حد يشرحها لك بطريقه معتمده وتخش فيها الامتحان ويشرح لك متطلبات الامتحان، تختار بس الامتحان كلفك $128. رسوم الامتحان دي هي رسوم العضوية، هي كل حاجة، مش هتدفع بعدها حاجة. لو خدته من أول مرة اضطريت لا سمح الله ما عدتش في الامتحان وحبيت تخش مرة تانية تدفع $128 تاني رسوم الامتحان فقط. خدت الشهادة خلاص أصبحت عضو وأصبحت كل حاجة، مفيش رسوم تاني بعد كده. دي من مميزات الشهادة. بعدين عندنا هنا مثلا لو نخش باليوزر بتاعنا، انا واحد اخدت الشهاده خلاص بقى ليا يوزر، قصدي قبل ما اخد الشهاده بيبقى ليا يوزر برضو على الموقع ده بخش بيه قبل الشهاده وبعد الشهاده. دي هنا بياناتي وكل حاجة خاصة بيا. هسيب لكم رقم التليفون برضه مش هخبيه عشان خاطر لو عايزين تستفسروا عن حاجة تتصلوا بيا مفيش مشكلة. هنا الماي بروفايل، ماي بروفايل برضه نفس البيانات. هنا السيرتيفيكيت، لما بتنجح في الامتحان ويجيلك السيرتيفيكيت بتيجي بياناتك هنا، بتجيلك صورة من السيرتيفيكيت وصورة من خطاب تفويض باستخدام تايتل السي اف ام، لأن التايتل ده مش أي حد يستخدمه. التايتل ده لازم اللي يستخدمه يبقى هو معاه شهادة سي اف ام، فليها ضوابط تحكم الشخص اللي وليها جزاءات قانونية لو حد استخدم التايتل السي اف ام ما هوش حاصل على شهادة السي اف ام. هنا بتجيلك صورة الشهادة. الكلام ده لما ان شاء الله ربنا يوفقك تاخد الشهادة بتخش هنا للسيرتيفيكيت بتاعتك. دي صورة من السيرتيفيكيت. نستنى لما تحمل. المفروض تحمل بسرعة يعني كده اهي حملت. دي كده صورة الشهادة، حاجة جميلة خالص. حاجة ده هي الأسك حاجة قمة في الاحتمالية وقمة في الاعتراف العالمي. هنا الاسم، هنا الشهادة، هنا حتى بيجيب لك
أنا خدت الشهادة فين، أنا خدت الامتحان فين. أنا نفسي أنا خدت الامتحان في بيرسون فيو. اللي خد الامتحان مثلا في بروكتريو هيجيله هنا بدل بيرسون فيو هيجيله بروكتريو. اوكي، وهنا في التوقيع، وهنا بيبقى في ختم شفاف فيجي لك في الهارد كوبي، بيبقى واضح في الهارد كوبي. وهنا بيقول لك التايتل ده تريد مارك، علامة تجارية خاصة بالجي اي كيو ام، اللي هيستخدمه أي حد يستخدمه هو مش مصرح ليه بيتعاقب قانونيا. دي كده شكل الشهادة. إن شاء الله ربنا يوفقكم كلكم جميعا وتاخدوها. دي هتبقى شكل شهادتكم بإذن الله. معلش المعذرة. قفلت خالص. نخش تاني. نخش لوجن تاني. نخش هنا على السيرتيفيكيت. قلنا هنا الشهادة وشفناها، وكل شهادة لها رقم. يعني أنا رقم شهادتي 87670، والتاريخ اللي انت خدت فيه الشهادة. ماشي. ده رقم الشهادة ده فايدته ايه هقول لك بعدين. نخش هنا على تول اللي هو التفويض. التفويض اللي بيجي لك عبارة عن ايه؟ خطاب تهنئة من الشيف اكزيكتيف اوفيسر، السي اي او بتاع الجي اي كيو ام، بيهنيك ان انت خدت الشهادة، وان انت دلوقتي ليك الحق ان انت تستخدم you are now authorized to use title Certified Finance Manager CFM، ان انت ليك الحق ان انت تستخدم التايتل ده، وتوقيعه برضه نفس التوقيع ده على الشهادة. نيجي لك بالخطاب ده موقع ان انت ليك تفويض ان انت تستخدم التايتل بتاع CFM. وهنا احكام، هنا برضو تروح على اللينك ده بيجيب لك احكام اللي هي التايتل، استخدام التايتل. وهنا اللوجو، ده لوجو للسي اف ام. اللوجو ده مسموح لك ان انت تاخد منه كوبي وتحطه مثلا في الايميل بتاعك، تطبعه على حاجه خاصه بيك، تطبعه على كارت ليك كحاجه بتثبت ان انت معاك السي اف ام، او تصريح ليك ان انت معاك شهاده السي اف ام. كده قلنا هنروح نشوف ايه فايدة رقم الشهادة. لما نروح مثلا لجي اي كيو ام، المعذرة، جي اي كيو ام، عايزين نتحقق الراجل ده يعني معاه الشهادة فعلا ولا بيضحك علينا ولا ايه ظروفه. فبنروح هنا نفتح gaqm.org ونضغط انتر، نسيب الموقع يحمل. بنجي بنضغط على حاجة هنا اسمها Certified Registry. اوكي، بنضغط عليها. بيجي لي هنا ادخل رقم الشهادة، فبدخل رقم الشهادة اللي هو ظاهر لي، اللي هو رقم شهادتي، مدخله وسبمت. جالي هنا الاسم بتاعي ان انا فعلا معايا شهادة واخدها في تاريخ كذا، والشهادة اسمها كذا، وانا ومن بلد كذا. يعني جات لي كل حاجة. دي فايدة الشهادة. الشهادة في المنهج الجديد أصبحت ذو قوة تنافسية كبيرة جدا. أصبح منهجها زي CMA تقريبا، ومزود لك على CMA كمان حاجات آليات تنظم بها شغلك كمدير، ازاي
تبقى مدير لو انت رايح مدير مالي للشركة لسه انت جاي مدير مالي فيها جديد، ازاي لو هتغير المكان، ازاي تختار مكان الاستاف بتاعك، كم متر مربع لكل موظف والكلام ده. شهادة كبيرة جدا وبقت كبيرة جدا وجميلة جدا بالمنهج الجديد بتاعها. وانتهزوا الفرصة، ما تقولش المنهج كبر خلاص مش هاخدها، لا، خش وخد، اقطع عرق وسيح دم، خش وشوف المنهج حتى تستفيد من العلم اللي فيه. وجرب، التكلفة بتاعته مش غالية وتكلفة المنهج مش غالية. خش وشوف المنهج وقارن بينه وما بين CMA، وانتهز فرصة إن الشهادة لسه جديدة فمخليين نسبة النجاح عالية، نسبة النجاح كبيرة، نسبة الناس اللي بتخش وبتنجح كتير أكتر من CMA. CMA نسبة النجاح تقريبا من 15 ل 20%، 15 ل 20%. يعني لو خش 100 واحد بينجح منهم 15 ولا 20 واحد. في CFM لو خش 100 واحد بينجح منهم 80 واحد. مش معنى كده إن أنت تستسهل الشهادة، لا، الشهادة ممكن يعني لما أخذ تسقط في الامتحان، ممكن ما تعديش الامتحان لو أنت مستهتر بيه. لكن خشوا جرب الامتحان وجرب وخش وشوف المنهج، ودعواتكم بإذن الله لما تاخدوا الشهادة، أو لو حتى إن شاء الله تاخدوا الشهادة بإذن الله، وربنا يوفقكم جميعا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.